لكن سأتكلم في هذه الحلقة على وجه الخصوص في العيوب العقارية. أتكلم ما هي العيوب؟ ما هي العيوب المعتبرة حتى نقدر نقول إن هذا عيب تستطيع أنك تطالب فيه بقيمة الأرش، بقيمة النقص. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سبقا تكلمت في حلقة مستقلة عن العيوب في المبيع، يعني اشتريت سلعة ثم تبين لك فيها عيوب، لكن سأتكلم في هذه الحلقة على وجه الخصوص في العيوب العقارية. لماذا العيوب العقارية؟ لأن العيوب العقارية يترتب عليها أضرار كبيرة والفروق المالية فيها جدا كبيرة. العقار قد تشتري بمليون ريال، 3 ملايين ريال، ثم يترتب عيب، قيمة العيب هذا تعادل 200 300 ألف ريال أحيانا، بل أحيانا قد يكون عيب في العقار لا تستطيع معه الانتفاع من هذا المبنى. قبل أن أتكلم عن الحلول القضائية مع العيوب التي توجد في العقار، أتكلم ما هي العيوب؟ ما هي العيوب المعتبرة حتى نقدر نقول إن هذا عيب تستطيع أنك تطالب فيه بقيمة الأرش، بقيمة النقص. العيوب العقارية المعتبرة هي العيوب التي تنقص من قيمة السلعة أو من قيمة العقار نقص كبير أو نقص مؤثر. كذلك من ضمن العيوب التي تؤثر على سلامة المبنى. فعلى سبيل المثال تصدعات في أساسات المبنى أو تصدعات كبيرة في جدران المبنى تدل على عيب في الإنشاء. هذه من العيوب المعتبرة. يعني مثلا ممكن يجي تشققات بسيطة في البوية في الجدران، ويعرف المختصون أن هذه عبارة عن تشققات بسيطة تعالج بالطريقة المعروفة، لكن لما يكون هناك تصدعات كبيرة تدل على عيب في المبنى، هذا عيب معتبر، لأن المبنى قد يهضم، المبنى قد يسقط منه أحد الجدران، إلى غير ذلك من العيوب التي تكون مؤثرة جدا على سلامة المبنى. كذلك من العيوب المؤثرة مثلا التمديدات الداخلية لأدوات السباكة. ممكن تجد في إحدى دورات المياه مثلا هناك كسر في ماسورة، إشكالية في تمديد، هذا لا إشكال فيه، قد يقع وقد يكون له حل. لكن لما يكون هناك إشكالية في التمديد الداخلي، مثلا تتفاجأ أن التمديد الداخلي ما فيه إلا البارد فقط، يعني ما فيه تمديد الماء الساخن، هذا عيب ظاهر وصريح، جرى العرف والعادة أن التمديد كله لابد أن يكون فيه بارد وحار. فلما يجي شخص يبيع عقار ثم تفاجأ بعد شراء العقار أنه ما يوجد إلا تمديد بارد، فهذه أكيد أنها مشكلة ويعتبر عيب من العيوب القادحة في هذا المبيع أو في هذا العقار. كذلك من العيوب مثلا تتفاجأ أن لا يوجد أي عزل للمبنى، وجرى العرف والعادة أن هناك عزل للمبنى، هذه من العيوب القادحة التي تستوجب وجود الحلول القضائية لها. هذه جملة من الأمثلة على العيوب العقارية المعتبرة فقها وقضاء، وهناك أمثلة كثيرة، لكن ما هو الجامع لهذه الأمثلة؟ كل عيب يؤثر على سلامة المبنى أو ينقص في قيمة المبيع نقصا ظاهرا. مثلا لو جاء عيب بسيط، مثلا اللمبة طفت، بعض التمديدات فيها إشكال، تمديدين أو ماسورة انكسرت، هذه عيوب بسيطة يكون لها علاج يسير. الخلاصة بما تقدم، إذا وجدنا عيوب مؤثرة ومعتبرة في العقار ننتقل إلى الحلول القضائية. ما هي الحلول القضائية؟ أنت بين يديك حلان قضائيان. الحل الأول المطالبة بفسخ البيع، يعني تتقدم بدعوى قضائية تقول أني شريت هذا المبنى وتبين فيه العيوب 1 2 3، وهذه العيوب منقصة لقيمة المبيع، أو هذه العيوب مؤثرة على المبنى تأثيرا ظاهرا وفيها ضرر كبير، أطلب فسخ البيع. ستتحقق الدائرة القضائية من هذه العيوب، هل هي عيوب مؤثرة ولا عيوب بسيطة ويسيرة متوقعة. فإذا تحققت وقرر الخبير أن هذه العيوب عيوب مؤثرة، أو قررت الدائرة بنظرها أن هذه العيوب عيوب مؤثرة، تفسخ المبيع وتلزم البائع برد الثمن وأن ترجع له العقار. الخيار الثاني أن تطالب بأرش العيب. ما المراد بأرش العيب؟ تقول يوم شريت المبنى تبين أن فيه مشكلة في التمديدات الداخلية، وعلاج هذه المشكلة يكلف 70 ألف ريال. تندب الدائرة الخبير يطلع ويقول بالفعل هناك مشكلة في التمديدات الداخلية. هذه أول نقطة مثل ما ذكرت لكم، اللي هو معرفة العيب وأن العيب مؤثر. ثم بعد ذلك الخبير يقدر قيمة إصلاح هذا العيب وأرش النقص الذي في هذا العيب. بعد ذلك تلزم الدائرة القضائية البائع بدفع قيمة الفرق اللي هو أرش النقص أو إصلاح هذا المبيع حسب حيثيات الدعوة القضائية. أسأل الله لنا ولكم التوفيق والسداد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.